الو، هلا عمي، شلونك شايف؟ هلا حبيبي، شخبارك؟ يطول لي عمرك مهدي، شلونك؟ تمام الله يسلمك. ان شاء الله مرتاح؟ والله مرتاح ما دام انت مرتاح. يا بعد راسي، عسى دوم ان شاء الله. شوف ملك، ها خيي حبيبي، ها خيي، لعبنا هذا بعد شوي اللعبة وينك؟ هذا بعد شوي اللعبة. لعب وينكين، وينكين، تبي wink يمين ولا wink شمال ولا chicken wink؟ انا تحت امرك، قول يمين يسار. ها يسار. yes حاضر، هذا اليسار، اليسار طال عمرك. عندنا واحد، اول واحد سبحانه، اثنين، ثلاث، اربع، خمس، عندنا خمس كروت. عطني اول واحد. واحد، الله واحد. هذا الكرت رقم واحد. ربي سبحان الله الله الله. يلا يقول قول wink يبتدي ال time، بعدين اقول لك معلومات وتقول لي شنو الرقم الموجود. wink. ملك، كم عدد الفروض والصلوات اللي نصليها في اليوم؟ صلاة الصبح. لا يا عمي، كم مجموعهم كم؟ أربعة. شنو؟ خمسة خمسة. خمسة؟ زين، الرقم من واحد لخمسة، اختار رقم. عمي من وين؟ مو فاهم السؤال أنا. الحين الرقم اللي عندي من واحد لخمسة، شنو الرقم من واحد لخمسة؟ اختار أي رقم، شو الرقم اللي موجود؟ خمسة. شكرا. مهدي. هلا. عمي. هلا. خمس صلوات، خمس فروض. اي انا قلت لك خمسة، تقول لي شنو خمسة؟ لا، قلت اول شيء أربعة. اي خربط، بديت بيدي تقول لي خمسة. لا، لأن يمكن أنت صلاة الفجر تنام. لا، اي صح كلامك. شوف أنا ضبطك، مالك شغل. انا اصلا ما اصلي بعد. هاي وين؟ شلون؟ انا اصلا بعد ما اصلي. لا يا اخوي، ليش افا؟ شو نسوي بعد؟ مو شو نسوي؟ دراسة، انا كلمت دراسة. شلون انت دراسة ليش تدرس؟ مو عشان تنجح؟ شلون تنجح ما تصلي؟ والله لو تدرس 24 ساعة ما تصلي. يا اخي صل. اقطع. تقطع شنو؟ شفر؟ عمي صلاة هذه تكبر. خلاص عشان تصلي. مو عشاني، مو عشان احنا مو عشاني. عمي عشانك انت، عشان رب العالمين سبحانه، اعوذ بالله. لا تكفى مهدي. خلاص. هديتك. عادي. هديتك ما راح تاخذ هديه. والله جد يا جماعة ما اعطيك هديه، انا بعطيك سيادة. بعطيك سيادة انا بينه مني، انا شاري ووصل هذا. انا اخر مرة رحت العمرة شاري تقريبا خمسة. بعطيك واحدة، والله بعطيها حق سعد كنعاني، اخليها بالادارة، بعطيك واحدة. قدام كل الناس مهدي، قدام كل الناس. خلاص. قول راح اصلي لله سبحانه وتعالى يعني. راح نصلي لله. ايوه عشانك انت توفق يا اخوي، احفظ عليك وراك حساب الله يهداك، شو وين قاعدين؟ تكفى. البس وروح واستانس وعيطها واستانس، عيش حياتك لكن صلي، ما يصير ما تصلي. وخط wink silver و10 دنانير عشان تدق عليك تشيك عليك. تعال خلنا كنت بروح احرقك.